السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. وأوضح دانيلوف أن الشحنة ستتضمن صواريخ جافلين وستينجر. يذكر أن أوكرانيا تسلمت منذ بدء الأزمة شحنة أسلحة وطائرات مسيرة لدعم جيشها في مواجهة العملية العسكرية الروسية. وشهدت العمليات العسكرية في أوكرانيا تطورات متسارعة خلال اليوم 24 للعملية العسكرية الروسية، حيث فقدت القوات الأوكرانية إمكانية الوصول إلى بحر أزوف بعد إحكام القوات الروسية قبضتها على ميناء ماريوبول. التفاصيل مع سامي قاسم. 24 يوما من الاشتباكات بين القوات الروسية والأوكرانية، فأين أصبحت هذه المعارك؟ في أبرز تطور استراتيجي أقرت وزارة الدفاع الأوكرانية بأنها فقدت إمكانية الوصول إلى بحر أزوف مؤقتا بعد سيطرة القوات الروسية على ميناء ماريوبول، كما تشدد القوات الروسية الخناق على المدينة من مختلف الجهات لكنها لم تسيطر بعد على المركز. في المقابل أفادت هيئة الأركان الأوكرانية بأن الجيش أوقف تقدم القوات الروسية باتجاه ميكولايف الجنوبية أيضا، لكن قصفا روسيا على ثقن عسكري شمالي هذه المدينة أدى إلى مقتل عشرات الجنود الأوكرانيين وإصابة آخرين. في مدينة أوديسا المطلة على البحر الأسود تشهد بدورها اشتباكات وقصفا متقطعا، حيث دمرت القوات الروسية مراكز استطلاع لاسلكية تابعة للجيش الأوكراني في المدينة. أما أبرز تطور في السلاح المستخدم فكان قصف القوات الروسية بصواريخ فرد صوتية لأول مرة مستودعا كبيرا تحت الأرض للصواريخ والذخائر الطائرات في منطقة إيفانو فرانكفسك هنا في هذه المنطقة. وتعرضت الضواحي الشمالية الغربية للعاصمة كييف أيضا للقصف، وباتت إحدى المدن الشمالية للمقاطعة معزولة تماما، فيما رصدت تعزيزات عسكرية روسية في المناطق الشمالية الشرقية وكذلك الشرقية من كييف. نصل إلى الشرق تحديدا إلى دونيتسك الانفصالية، حيث قصفت القوات الروسية عددا من المدن والقرى مستخدمة الطيران والصواريخ والمدفعية الثقيلة. النظرة الشاملة للواقع الميداني تنذر باقتراب تجديد الطوق الروسي على أوكرانيا من الجنوب والشرق، ويعني ذلك بالتالي قطع البلاد عن المنافذ البحرية وتكريس الجمهوريات الانفصالية فيها. حذرت روسيا من خطر انجراف ألغام زرعتها القوات الأوكرانية في البحر الأسود. وقال جهاز الأمن الفيدرالي الروسي أن القوات البحرية الأوكرانية نصبت حقول ألغام قرب موانئ أوديسا وأوتشاكوف ويوجني قبل أن تؤدي عواصف إلى حدوث انقطاعات في الكوابل التي تربط الألغام بمراسيها. ولم يستبعد جهاز الأمن الفيدرالي الروسي انجراف الألغام نحو مضيق البسفور ثم نحو مياه حوض البحر الأبيض المتوسط. قال وزير الخارجية الصيني وانغ يي أن بكين تقف على الجانب الصحيح من التاريخ بشأن الأزمة الأوكرانية، كما سيثبت الوقت ذلك، وإن موقفها يتماشى مع رغبات معظم الدول. وجدد الوزير الصيني رفض بلاده لأي ضغط خارجي أو اتهامات مريبة ضدها. وفي وقت سابق انتقدت الصين العقوبات الغربية على روسيا، كما حذرت من مخاطر توسع الناتو شرقا. رغم المساعي الأمريكية لتقويض دعم الصين لروسيا، فإن الأخيرة تؤكد أن التعاون الصيني الروسي سيزداد قوة. فما هي أبرز التصريحات بهذا الصدد؟ نتابع مع الزميلة مروج. لطالما حثت الولايات المتحدة الأمريكية الصين على اتخاذ نهج يواكب الغرب في تعامله مع روسيا بشأن أوكرانيا، لكن موسكو تستخدم أدواتها وتصرح بأن علاقاتها ستزداد قوة مع الصين. هذا ما جاء على لسان وزير الخارجية الروسي سيرجي لافروف، إذ أكد أن التعاون بين موسكو وبكين سيزداد قوة حتما. لافروف اعتبر أن ما وصفه بتقويض الغرب لجميع الأسس التي يقوم عليها النظام الدولي يفرض على روسيا والصين باعتبارهما اثنين من الدول الكبرى التفكير في كيفية مواصلة العمل في هذا العالم. تصريحات لافروف بمثابة رسالة روسية جديدة
تبدو غير مريحة للجانب الأمريكي الذي يكثف تحذيراته للصين من مغبة مساعدة موسكو اقتصاديا. هذا ما ظهر جليا في الاتصال الذي تم بين الرئيس الأمريكي جو بايدن ونظيره الصيني شي جين بينغ، والذي حذره فيها من عواقب ستواجهها الصين في حال ساعدت جارتها روسيا ماديا في عملياتها العسكرية على أوكرانيا. لكن الرئيس الصيني بدوره حذر بايدن من فرض أي عقوبات على بلاده. يقول مراقبون إن الضغوط الأمريكية على الصين أن هذا الضغط مرده أن واشنطن تعتقد بأن الصين تمثل حبل النجاة الرئيسي لموسكو لامتصاص شدة الصدمة التي خلفتها العقوبات الغربية على اقتصادها، خاصة قطاع النفط، بالإضافة إلى مخاوف من أن تطال العقوبات قطاع الغاز لاحقا. تعد الصين بالنسبة لروسيا هي أكبر شريك اقتصادي، حيث بلغ حجم التبادل التجاري بين البلدين نحو 140 مليار دولار في العام 2021. كما كلل لقاء الرئيس الروسي فلاديمير بوتين بنظيره الصيني شي جين بينغ ببكين في 4 فبراير الماضي بتوقيع صفقات بقيمة 117 مليار دولار لشراء البترول والغاز الروسي. في النهاية هناك توقعات بأن تستمر حالة الشد والجذب بين الصين والولايات المتحدة الأمريكية بشأن روسيا، وبما تؤدي في النهاية إلى تصادم اقتصادي متوقع.